مع ختام حفلة فريق المارون وصلنا وياكم إلى نهاية مهرجان موازين ونهاية فعالياته. القناة العراقية الوحيدة اللي غطت المهرجان لهذا العام هي قناة سامراء الفضائية، وأيضا قامت بتغطية العديد من الفنانين.